حتى تطلق هاد الطفلة هادي. بصح انت على بالك بلي اوبيرا، بصح انت على هذه هي la solution باش اسمح لي يا اوبيرا، انت على بالك بلي نديكوفري انا عفايس وساكت، انا على بالي واش كنت ندير يا خو. Bien sûr ما تقدرش، ما انا تقدرش. نديكوفري عفايس وساطرهم، معليش. راك عايش في الواقع. ايه اسمعني، انت على بالي بلي راك عايش في الواقع وما كاش اللي مكمول. كمال لله. انا ما لقيتش عليها وين شغل جايبه تم لا غالب شعر. بصح اسمعني، هذيك الحيلة تاعها تاع تجي عندي ويبعثوا لي les vidéos تاعك ويبعثوا لي التصويره. تخلصها. سامحني، تشوف دقيقة مهدي، حبوا يديروا بك طريق زعما باش تجي نطلع انا عندي لل live ونبدا نهضر ونديرك انت طريق وانا نركب الموجه ونزيد. انا عند فاميليا. صح، انا خويا العزيز انا جيت contre كاع، ماشي parce que عليك انت ولا عليك كذا، parce que انا كي نشم ريحه الغدر ونشم انسان حاب يضرب انسان، زعما كان يستنى فيها. كيفاش انت معاشرها، واكل معاها، شارب معاها؟ كيفاش قاعدة معايا في طابله، قاعدة معايا في إيه، هذاك هو المشكل. يا زكي زكي، اسمحوا لي دقيقه، زكي. باش تشوف باللي شغل عادل كي كان جايبها قال لك باش تطلق الطفلة هذه، شوف في وقت الصح، ماشي زعما انا خلينا يا خو باينه. اسمع لي، non، باش تفهم، انا عادل ماشي صاحبي ولد حومتنا، انت اللي صاحبي تدور معايا. اسمع لي، non، باش تفهم، انا عادل ماشي صاحبي الهضرة يا اخو، ماشي صاحبي الهضره. دخل سناب عاود ولي عندك عادل، ادخل سناب عاود ولي عادل. راك تسمع زكي، انت صاحبي، فهمت؟ باش تشوف اللي فوق الصح وقف. هبطني عاود طلعني، هبطني. تسمع زكي، انت صاحبي. راني عند طاطا زيتوني، راني عند طاطا زيتوني يا واش خو. اه. يا مهدي. تخدم ديك الجهة. اسمع، انا عند المراة انايا، دوك شوية نعاود نولي. اصبر وجي يهضر معاك. وراك اوبيرا مبروك اوبيرا. Pourquoi اوبيرا ما حبيش تجي؟ فهمت؟ باش تشوف باللي يحب لك الخير. شوف زكي، راك خونا ونحبوك وراك وليد بلادنا، جيت الغربة جديد، معليش اسمعني مليح، هكذا باش تتعلم. هذوما الضرابي تاع الغربه، الغدر الغدر، وشوف الناس كيف Normal normal. عادي جدا. اودي اسمع، طلع ال moral انت، قال الراجل ما فيكش العيب، روفيا راي enceinte وما دات ما جابت، مسكين قوي، غير خليها. شكون؟ افاتار افاتار. والله غير فيديو بسبر بوحي، اقسم بالله غير راسي حيدوخ يا اخو. انا اليوم في ال live هذا هو ال live تاعي الاخراني، نحط واش كاين، كل واحد يتناخ وما على بالي لا بحتى واحد. راح مهبول، وشكون تشبه القاعدة انت. وين نروح انا؟ كي نقول لك نروح تسمى راح نبقى، اش بيك هذا؟ إيه، مهبول انت، تشبه القاعدة مهبول، وين عندك من ترى؟ زلف انت. اسمع شوف. عندك دوكا وين؟ شوف، المهم دوك شوفوا كيفاش ديروا ال moral، لعبوا له على ال moral الزكي باش يطلع له ال moral، راك فاهم؟ دوك نديروا live، نديروا فيديو كاع نطيحوا لزاكي، نوض يا زاكي، نطيحوا له. اسمع. ماشي يشرب ال moral. وهذيك اللي قدامك قول لها تفتح ال live وتهضر هي، ما بداش دوك تقول دقيقة تبدا تهضر في ال live تاعك ونسمعوك شغل live couple، دوك ولا وليتوا لي live بلي couple. ما مهدي. بنت حومه، اش من إيه. couple؟ بنت حومه وبنت حومه، بنت حومه في الحومه، وراك في الحومه خلاص. أنا في دير الحومة. ال live تاعك، الناس تسنى فيك انت وديروا في التبهدايل قدام الناس. قال لك فتحتي live وهضري وحدك، ما كان لا تهضري بلي. كي تقولي طفل صغير بوسني ولا طفله صغيرة بوسني، ديها بعيد وبوسيها أختي. لا لا لا، شوف ايش قدام يقول لك. الناس. لا شوف ايش يقول لك، ايه دق السال. اسمع. اسمع اسمع ايش مانيش يقول. نهضر معك اختي، مانيش نهضر معك، انا مع مهدي. قال لك كيفاش قال مهدي. لك صغير بوسني، يقول لها قول لها. مهدي. عادي. مهدي. روح خويا، روح روح، غطي روحك، حضرب العاصفة في باري، غير روح تخلط كاع، بارك الله، روح. اسمع. روح. ما تنساش كي تكمل باش نبعث لك في privé، عقداش تغلق ال live انت. اسمع، وهذوك لم يهضروا عليا قول لهم.